السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم عالم خنساء. كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم gâteau glacé ب mousse شوكولاتة، كيجي المذاق ديالو خيالي، قمة في اللذة، والمنظر ديالو كيجي راقي، ومكوناته اللي هي بسيطة وطريقه سهلة وسريعة في التحضير وناجحة 100%. وإلا عجبتكم الوصفة ما تبخلوش عليا بلايكاتكم وتخليو لي تعليق اسفل الفيديو وتشتركوا في القناة الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا الفيديو ديالي. بلا ما نطول عليكم اكثر ونخليكم على المقادير وطريقه التحضير. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير، فرجه ممتعة.